دابا الإخوان ملي كنبغيو نديرو واحد مقارنة بسيطة في هاد الحرب الإعلامية بين المغرب والجزائر، خاصة من الجزائر، لأن الإعلام الجزائري كله مجيش وكله موجه نحو المغرب، يعني يسلط الضوء على كل ما هو مغربي، ويحاول أن يتحدث على كل ما هو سلبي في المغرب، ويأتي بأشياء من نسج الخيال ديال النظام الجزائري والإعلام الجزائري، محاولة منه أو ظنا منه أنه سيشوه المغرب أو سيقلل من قيمة المغرب، ويبخس كل إمكانيات ومجهودات المغرب. دابا النظام الجزائري بهذه الطريقة بحال ذاك الجندي اللي كيقصف بالفردي خاوي، كيضرب بفردي خاوي، بينما المغرب ملي كيقصف ما كيقصفش بنفس الطريقة اللي كيقصف بها النظام الجزائري. ما كيخش المغرب عن طريق وسائل الإعلام المغربية الرسمية وكيهضر على كل ما هو جزائري، وكيحاول يستثمر في المشاكل اللي كيعيش فيها النظام الجزائري، وما كيحاولش يستثمر في الأزمات اللي غرق فيها النظام الجزائري، وما كيهضرش على المشاكل الجزائرية بالمرة. أنا كنهضر هنا على الإعلام الرسمي المغربي، ما كنشوفوش الإعلام الرسمي المغربي يتدخل في شؤون الجزائر وفي المشاكل التي تعيشها الدولة الجزائرية، بالرغم أن الإعلام الجزائري يعني في أناء الليل وأطراف النهار يحاول تشويه كل ما هو مغربي، يعني يحاول أن ينسج روايات وحكايات وخزعبلات وينسبها للمغرب والمغاربة، ما خلت أسلوب وما خلت طريقة إلا واستعملها النظام الجزائري وإعلام الجزائري من أجل ضرب سمعة المملكة المغربية، ولكن فشل فشلا ذريعا في هذا. لهذا المغرب يتعامل معهم بواحد الطريقة أكثر ذكاء وأكثر رقيا، ويرد عليهم بالثقيل بدل أن الفردي كما كنقولوا بالفردي خاوي. ما كيضربش بالفردي الخاوي، يضرب بالثقيل ويقصف بصواريخ أرجو. علاش؟ لأن إلا شفنا النظام الجزائري والإعلام الجزائري وأبواق النظام الجزائري، يعني بعدما قرر الكاف إسناد مهمة تنظيم كأس إفريقيا للمغرب، خرج الإعلام الجزائري مثل الكلاب التي أصابها السعار، ينبحون على المغرب، وقالوا أن المغرب جاب هذا الكاس للمغرب بسبب الكولسة والضغط على الاتحاد الإفريقي وبالرشاوي وغير ذلك من الترهات والسخافات التي يتقنها النظام الجزائري. يعني بدل الاعتراف بالواقع وبالحقيقة أن المغرب له من الإمكانيات اللي كتخليه ينظم كأس إفريقيا أو اللي كتخليه يفوز بشرف تنظيم كأس إفريقيا، لأن المغرب له تاريخ، يعني حتى في التظاهرات اللي نظم كأس العالم للأندية جو فروق عالمية مثل الريال مدريد، يعني فرق بايرن ميونخ، يعني عديد من الفروق وعديد من التظاهرات اللي نظمها المغرب، وكانت يعني أحسن تنظيم، وكان المغرب في المستوى. والمغرب عنده ملاعب أصلا، يعني قبل حتى الدخول في تطوير ملاعبه كانت عنده ملاعب يعني تستوفي ليس فقط شروط الكاف بل شروط الفيفا، بحكم أن هذه الملاعب نظمت كأس العالم للأندية، بمعنى أن الفيفا ما يمكنش للفيفا تعطيك يعني كأس العالم للأندية باش يجيو عندك فروق كبار، يعني مثل ريال مدريد ولا بايرن ميونخ ولا تشيلسي ولا الفروق الكبيرة، باش تجي تلعبهم في ملاعب يعني ماشي في المستوى ولا يستوفون شروط الفيفا. الملاعب المغربية يعني ملعب الأمير مولاي عبد الله، ملعب مراكش، ملعب طنجة، ملعب أكادير، كل هذه الملاعب
يعني كانت في المستوى وكانت يعني ملاعب عالمية، ولكن رغم ذلك النظام الجزائري لم يعترف بهذه الحقيقة. قال لك سيدي أن الجزائر هي من تستحق تنظيم هذه الكأس، بحكم أن لديهم ملاعب جديدة مثل ملعب البراقي وملعب حسين داي اللي حلوا مؤخرا، حسين أيت حماد بتيزي وزو اللي حل مؤخرا. النظام الجزائري يعني ما خلت وسيلة، ما خلت طريقة، ما خلت حتى شي حاجة ما قالهاش في المغرب من أجل التقليل من إمكانيات المغرب وتقزيم المغرب، وإثبات أن إمكانيات أن التنظيم لإعطاء التنظيم من طرف الكاف للمغرب غير مستحق. ولكن المغرب كما قلت دائما يرد بالثقيل على هذا النظام الجزائري وعلى إعلام الجزائري بطريقة عبقرية، لأن كان منتظرا وكان متوقعا، حتى احنا المغاربة كنا كنتسناو أن الملاعب اللي غادي تحتضن كأس إفريقيا القادمة إن شاء الله هي ملعب طنجة، ملعب مولاي عبد الله بالرباط، ملعب أكادير، ملعب مراكش، وملعب فاس. 6 ملاعب، وملعب محمد الخامس بالدار البيضاء، 6 ملاعب. ولكن بعد القرعة اتضح أن المغرب سيخصص 9 ملاعب لاحتضان هذه التظاهرة ولاحتضان كأس إفريقيا المقبلة إن شاء الله. وشفنا البرنامج ديال المباريات والمنتخبات فين غادي تلعب وفين غادي تكون الإقامة ديالها وهي والملاعب التدريب ديالها. البرنامج ديال جميع المنتخبات يعني محطوط على الورق، ومن بين هذه المنتخبات هو المنتخب الجزائري اللي غادي يلعب في ملعب المولاي الحسن. وهذا الملعب باقي ما تبناش وباقي ما كاينش، يعني هو مجرد يعني بلان في الوراق، يعني باقي ما كاينش. وشحال بقى لنا الكأس افريقيا؟ 10 أشهر. وهنا كما قلت القذف بالثقيل، هنا الرسالة التي قذف بها المغرب النظام الجزائري، لأن هذا الملعب بالنسبة للمغرب سيكون إن شاء الله جاهزا وسيحتضن كأس إفريقيا وسيحتضن مباريات المنتخب الجزائري. هنا المغرب يريد أن يقول للجزائريون أن للمغرب إمكانيات أكثر بكثير مما تعتقدون ومما تظنون. هنا المغرب يريد أن يقول للإعلام الجزائري وللنظام الجزائري إن كنتم أنتم استغرقتم 20 عاما في بناء ملعب واحد، فنحن في ظرف 9 أو 8 أشهر سيكون الملعب الذي ستلعبون فوق وأرضيته جاهزا. وهذا الملعب ليس مجرد ملعب، بل ملعب يستوفي كل شروط الكاف وشروط الفيفا، وملعب من الجيل الجديد سيكون جاهزا وسيكون متوفرا لكي يكون مسرحا لمباريات المنتخب الجزائري. يعني الرسالة هنا واضحة، والرسالة قوية، والقذف قوي وقوي جدا سيزعزع أركان النظام الجزائري. هذا هو القذف وهذا هو الرد المناسب. المغرب لا يرد بالثرثرة والشعارات، المغرب لا يرد بالكذب والبهتان، المغرب يرد على أرض الواقع وليس في المواقع. تحياتي.